السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. راح نشارك معكم اليوم مقتطفات فقط من الفطور اللي وجدته، الفطور رمضاني. اذا هنايا درت roulé دجاج مع sauce champignons. ديروا شوية بصل تقطعوه مع ال champignons تاعكم تكونوا غسلتوه déjà، تحمسوه très très bien مع شوية معدنوس، les épices، ومن بعد تمرقوه بشوية ما، تغلقوا عليه، ومن بعد تزيدي له في الاخير crème fraîche. بالنسبة لل roulé، ال roulé كامل تعرفوا ديروه. هنايا يبان لكم شغل تحرق، mais لا لا، انا grillé تو من الفوق. شوفوا في الاخير كيفاش خرج لي مع ديك la sauce champignon بال béchamel، بزاف بزاف شابه، جا يعني روعه في المذاق. حشيته لداخل بالبيض مغلي وبالفخوماج. شوفوا ال résultat كيفاش جا، بزاف بنين. ودرت تاني mini pizza، هاي ليك. شوفوا يعني التزيين اختياري، كل واحد واش حاب يدير لها. انا درت لها غير فلفل حلو مع زيتون خضر، des rondelles مقطع، زيتون كحل، فروماج، وعندي دجاج poulet haché، دجاج مرحي، درت غير هكاك من الفوق يطيب لداخل. يعني جاو بزاف هشاش وبنان. راح تشوفوا يعني العجينة تاعهم درتها كيما تاع السوفلي، نفس العجينه. اذا راكم حابين ندير لكم vidéo spéciale mini pizza ماشي مشكل. هنايا في الاخير les tartelettes، شوفوا كيفاش خرجوا لي، بزاف بزاف هايلين. درت كريمة diplomate من التحت وكريمه citron، راح نشاركها معكم، نديرها لكم في فيديو قصير. صحة فطوركم وصحة رمضانكم، مع السلامه.